صباح الفل عليكم، عاملين ايه؟ النهارده الفيديو بقى كله حماس ونشاط، بقى تفريزات لرمضان قوية جدا. عايزه اقول لكم البسلة دي عاملة كيلو عامل 25 جنيه. جبت 2 كيلو ب50 جنيه. انا هجيب تاني، هجيب تاني ان شاء الله باذن الله، لان بصوا انتوا شايفين هي قد ايه، بس لما بتتفصص يا جماعة بتبقى ايه؟ الكمية قليلة شوية. فان شاء الله باذن الله تعالى ناويه ان انا اجيب كمان 2 كيلو، يبقى حلو قوي كده، لان احنا في البسله يعني مش من عشاق البسله اللي احنا عايزينها طول السنه. فيعني لما تيجي تفرزي زي ما قلت لكم قبل كده، انا بفرز احتياجاتي. يعني ممكن انا مثلا بنحبش البسله قوي، غيرنا بيجيبها، لا ده انا ما بيصدقوا ان يجي موسم البسله عشان يفرزوا للسنه كلها، اللي هو لا، طول ما البسله مش موجوده لا يبقى عندي في الفريزر. انا مش من هواياتي الموضوع ده بصراحه. فانا بدور ايه اللي ما بناكلوش كتير، استعماله مش كتير عندي. إيه مثلا زي البسله مثلا، إيه مش دايما بناكلها، ومش دايما اللي هو بشتهي عفوا ان انا اكل بسله. فتمام ماشي، كفايه علينا اللي هيطلع من ال4 كيلو. ما هو ال4 كيلو اللي انا هقشرهم دول، اللي انا هفصصهم دول، اللي هيطلع منهم يعني مثلا ايه، 3 كيلو مثلا يعني. بيطلع، ويمكن اقل، يعني يمكن القشر بيطلع اكتر من الكيلو كمان. فهم يا دوبك علينا كده على شويه جزر، يا دوبك علينا كده. في ناس بتزود بطاطس على البسله والجزر، بس انا مش من هواياتي الموضوع ده بصراحه. فالمهم جبت ال2 كيلو دول يعني مبدئيا، وناوية ان شاء الله اجيب كمان 2 كيلو، 2 كيلو، وابقى كده خلصت تفريز البسلة. امسك يا ماما. ف عايزة اقول لكم ان في الاوان بتاع التفريزات ده انا كنت ضايعة فيه جدا جدا بصراحة. يعني ما كنتش عارفة ايه بيطلع قبل ايه، وخضار ايه بيطلع امتى، طب افرزه امتى، طب هل له ميعاد ولا لا. وكنت يا جماعة يعني عبيطة شوية قوي في الموضوع ده. فجأة الاقي البسلة طلعت، وانا بجيب منها وبعمل اكل عادي مفيش مشكله. وفي لحظه لهم يقولوا ايه، لا لا ده خلاص، ده الحقي، ده البسله خلاص هتخلص. الحقي ده مش عارف خضار ايه اللي هيخلص. خلص يا جماعه ولحق يجي، يعني والله العظيم دي حقيقه. اقعد اقول لهم لحق يجي الخضار، ولحق يجي ويخلص، ده انا ما عملتش منه الا مرتين. ليه؟ لان زي ما قلت لكم مش بنسحب فيه قوي. فكنت دايما بعتمد على كده عادي، لغايه ما بدات اتعلم واعرف موضوع التفريزات ده. زمان خالص يعني من سنين كتيره قوي، كنت دايما اقول ايه التفريزات دي، ايه اللي كل حد يقول يطلع لي على اليوتيوب. يعني انا قاعده على اليوتيوب من زمان قوي يا ولاد. فكنت افضل اقول كده، والله زي ما بقول لكم لغايه بجد حقيقي يا ولاد والله. عرفت قيمة التفريزات. عرفت يعني ايه لما اجي في رمضان ابقى صايمة ومتكحرطة ومتفرادة وبصوا بموت بستغيث، واقوم اجري بسرعة اجيب شوية بسلة وشوية جزر، ده جاهز وده جاهز، وشوية صلصة جاهز. كله تخيلي ال3 حاجات دول جاهزين. وعلى طول على طول في ناس بقى بتعمل البصل والثوم متفرز في الفريزر. انا ما عمري ما عملت الخطوة دي، وعمري ما افكر ان انا اعملها بصراحة. جايز يكونوا حلوين اكيد، واقول لها حلو ما كانتش الناس تعمله، بس انا مش مع الموضوع ده. فتخيلي بقى انك تبقي مفرزه البصل والثوم والطماطم والبسله والجزر، اكله كامله، اكله كامله تطلعي تحطي على بعضه. انتوا متخيلين كميه الراحه اللي بنعيشها في رمضان من ورا التفريزات دي. بصوا ان انا كنت بجيب الاكل فريش في نهار رمضان، واقعد افصص جزر، افصص بسله، وده انا بكلمكم على البسله بس. واقطع جزر ومش عارف ايه، واضرب طماطم. وابقى بصوا لما كان يبقى رمضان في الحر، ببقى في المطبخ بيبقى نار، وببقى اموت ريقي بينشف، ببقى متبهدله. فبجد يا ولاد من ساعة ما عملت التفريزات دي، ومن ساعة ما بدأت أمشي في مشوار التفريزات دي، عايزة أقول لكم في رمضان تصلي براحتك، تعملي براحتك، وتظبطي دنيتك براحتك. وبتيجي بصي قبل الاذان بساعتين وتقومي تعملي اكلك خلاص. ممكن ساعه كمان لو هتعملي حاجه بسيطه، لا دي ساعه وخلاص والموضوع انتهى. متخيلين؟ يعني لو عايزه تعملي محشي هتعمليه قبلها بساعتين. بلاش الافوره دي صدقوني. لو من النوع اللي شبه حالتنا بتنزلوا الاكل من على النار على يعني على ميعاد الاكل على طول، او على وقت الاذان الاكل يبقى سخن، لا هم ساعتين حلوه قوي يا دوبك. فالتفريزات بجد شيء مهم مهم جدا. هنا انا كنت جايبه الفلفل ده، لان انا الفلفل اللي عندي خلص. انا ما بعرفش اعمل الهريسه الحراقه ابدا، هي سهله وممتازه، بس انا الحراق صعب عليا يعني كتير، صعب قوي بجد. ان انا يعني عايزه اقول لكم السوق متوفر فيه جدا اللي هي الشطه الحمراء دي.
بس لا ما اقدرلهاش. هي بتبقى حلوه في الاكل، والحراق بيفتح النفس، بس انا صعب عليا شويه. فبريح نفسي بقى، ممكن اعمل هريسه من الفلفل ده او الفلفل البلدي الاحمر. بس برضو يا جماعه انا لاحظت، انا مش عارفه هو انا ملاحظه الموضوع ده لوحدي ولا ده نصيبي ولا ايه. دايما لما اجيب الفلفل البلدي الصغير، كنت بجيبه السنه اللي فاتت عادي، لاحظت السنه دي كله حراق، انا مش فاهمه ليه. فرغم انه احمر وصغير كده بلدي، بس حراق، وانا ما اقدرش على اي، زي ما قلت لكم، اي حاجه حراق ولو بسيط، اللي هو التلسع كده ما اقدرلهاش. فالحل الوحيد اللي لجأت ليه، لان حاليا الفلفل ده عندي خلص اللي انا بقطعه ده، الحل الوحيد اللي انا شايفاه مناسب اللي هو الفلفل ده بصراحه، اللي هو الرومي ده. بقطعه زي ما انتم شايفين على قد ما بقدر صغير. طب بتعملي بايه؟ بطلعه على الاكل على طول. طب لو انا هعمله بقى للسمك المقلي، والسمك اللي هو بحط منه للمشوي، حاجات كتيرة جدا، استخداماته البتنجان، استخداماته كتير عندي بالنسبة لي للفلفل ده. هو للاول كنت قلقانه لا هتبقى مشكله، طب انا اطلعه قطع زي ما هو كده واعمله للسمك ازاي؟ بصوا يا بنات، زي ما هو يطلع متفرز، يا دوبك اللي هو ايه، تشيل التلج اللي هو التلج ده يبقى ايه، هوا شويه من عليه ويبقى متجمد زي ما هو، ودقي في الهون، حط عليه حبه ملح ودقي، او طلعي واضربي في الكبه. بصوا جربوا الكبه من الهون، انا كايمان بالنسبه لي الهون اطعم واحلى وكل حاجه حلوه في ادوات زمان، هي دي الصح، وهي دي الحلوة، وهي دي اللطيفة بالنسبة له، بتدي للأكل طعم ونكهة غير كبة بتاتا. حتى هتلاحظوا ان انا قليل لما بتعامل بالكبة الهراسة اليدوية، الهون لا بتفرق. المهم انك بتدقي كل ده بيطحن، وكأن انت عاملاها اصلا هرسة من الاول، تحط بقى اي اضافات انت محتاجة لها عليها، وبتشتغل عادي جدا، مفيش اي مشكله. عايزه اقول لكم ان الحبه دول كانوا كيلو، وكنت جايباه على اني اجربه، اللي هو هيطلع حلو معايا، ولا لازم الفلفل التاني، ولا لازم يتضرب في الكبه. كنت الاول بصراحه بتعذب عشان اضربه في الكبه، واضربه في بتاع ده، الكبه بتاعتي مش حلوه برضو، مش احسن حاجه، فكنت بتعذب شويه. بس انا لما جربت الطريقه دي، لا انا بالنسبه لي بقت سهله جدا ان انا اطلعه زي ما قلت لكم، ادقه واشتغل بيه على طول، او ارميه في الاكل. لو انا هحطه في مكرونه، انا بحط على المكرونه فلفل عادي وصلصه. لو انا هحطه مثلا في مع كبده، مع سجق، مع اي حاجه زي كده، لا حلو جدا زي ما هو متقطع كده يا جماعه. فجربوا الطريقه دي في ان انتوا تعينوا الفلفل وتطلعوه تدقوه زي ما بقول لكم، هتعجبكم جدا. طبعا هنا كنت جايبه طماطم، الطماطم انا ما بستغناش عنها اطلاقا، عندي اساسيات في الفريزر كده، سواء لرمضان او غير رمضان ما بستغناش عنها، زي الخضره، الفلفل سواء اخضر سواء احمر، الاتنين بالنسبه لي استخدامهم زي الفل معايا. التاني ده الطماطم، حاجات كده دول بالنسبه لي اساسيين، التلاتة دول حاجة أساسية بالنسبة لي، ما استغناش عنها. حتى زي ما قلت لكم، لا لرمضان ولا غير رمضان، دول استعمالي اليومي. هنا برضو كنت جايبه خضره، بس ما تقطعوهاش زي ما انا ما قطعتها بصراحه، انا كنت عايزه اخلص، فقلت ايه طب اجرب احطهم كلهم على بعض واخلص، واقطع تقطيعه واحده. مش حلو خالص يا بنات التقطيعه دي، ولا الطريقه دي، انا شفت والله العظيم واحده عملتها، بس لا ما عذبتني شويه، مش زي ما انا ما بشتغل بالعادي. وطلعت القطع كبيره، او يمكن انا السكينه بتاعتي صغيره، انا مش عارفه يا بنات والله، بس انا بقول لكم عن تجربتي بالطريقه دي. وزي ما قلت لكم قبل كده، انا شفت ناس كتيره، وحبيبتي واختي طبعا بتعمل الطريقه دي، ان هي بعد ما بتقطعه كده، انا يا جماعه بغسله بعد كده، بطلعه اصفيه، وبعد كده ببدا اقطعه. في ناس بتقطع وبعد كده تنقع، وده مش صح ابدا ابدا على فكره. المهم ان هو بعد ما بيقطعوه كده، بيروحوا واخدينه على طاسه او على صينيه كبيره، وبيبداوا ان هو على النار يبداوا يقلبوا، يطلعوا الميه والرطوبه اللي فيه. وهم قالوا لي حلو، يعني انا بقول لكم حبيبتي واختي وصاحبتي طبعا بتقول لي ان هو حلو وتمام، وهي دايما بتفرزه كده وزي الفل ما فيهوش حاجه، وانا دايما بشوفها عندها قناه على اليوتيوب، دايما بشوفها بتفرزه بالطريقه دي. بس انا مش مع تفريز الورقيات بالطريقه دي، مش عارفه ايه السبب بصراحه، بس انا دايما بمشي ورا احساسي. يعني انا في حياتي عامه من النوع اللي بيمشي ورا احساسه شويه، فانا احساسي بيقول لي انها مش هتبقى لذيذه بالنسبه لي، انا مش عارفه ايه السبب يعني، بس زي ما قلت لكم ده مجرد احساس داخلي. انا يا جماعه لا بسلق ولا ولا لاس
لا بسلق القاس وبعينه متفرز كده، ولا مثلا بشوح انا شفت ناس برضو بتفرز البسلة على البخار. لا بعمل ده ولا بعمل ده ولا كل الطرق دي بصراحة. انا اللي عايز يتقطع بيتقطع، اللي عايز يتفصص بيتفصص، كل الكلام ده، وبيتعبى زي ما هو فريش كده، وبيطلع من عندي انا من الفريزر على الطبخ على طول. مش بسيبه يفك، سواء بسلة سواء قلقاس ايا كان. الحاجة بقى اللي انا محتاجة بجد ان انا اجرب، مجرد تجربة تفريزها نجربها مع بعض، اللي هي البطاطس الفروزن، اللي هو احنا يعني بتبقى نص مقلية، اللي هو بتتقشر تعمل صوابع وتتعمل نص مقلية وبتتشال وهي كده في الفريزر. فانا اتعودت ان لما اجرب، ودايما اقول لكم لما تيجي تجربي في حاجة، مش انا، غيري، اي حد قالك على حاجة، جربي في حاجة بسيطة. فانا ناوية اعمل بطاطاية واحدة واجربها، لو طلعت تمام هنعمل مع بعض. طب ليه يعني؟ ما البطاطس موجودة ومش عارف ايه. جماعة الوقت اللي بتبقى فيه البطاطس غالية ومش غالية بس، والوقت اللي بيبقى عندنا زحمة ودوشة زي دخلة المدارس، زي حاجات كتيرة قوي، او الناس اللي بتشتغل شبه حالاتي كده وبيبقوا عايزين حاجة تنجز. انا ساعات مثلا ببقى قايمة من النوم عشان ابني يروح المدرسة، ببقى مستعجلة، فانا لما اطلع شوية بطاطس وارمي في الزيت مثلا، واسلق بيضه مش عارف ايه، خلاص انتهينا، هما فطروا. فاهمين قصدي؟ انما لسه هقشر واعمل. انا عارفه ان ده ممكن يكون ناس كتير تقول لك ايه الاوفر ده، بس صدقوني الناس اللي بتشتغل هتفهم قيمه الكلام اللي انا بقوله ده كويس جدا. حقيقي قد ايه بنبقى في عرض ربع ساعة، اللي هو ايه، نبقى موفرين فيها اي حاجة، علشان في عيال وفي ميعاد شغل وفي نزول وفي طلوع وفي ورانا مسؤوليات تانية، بيت وليلة كبيرة. فموضوع ان انا اجهز حاجات انا عايزة اقول لكم ان في ناس بتجهز وجبات للغدا والحياة اليومية، بحيث ان هي بيبقى وراها حاجات تانية، او على دخلة رمضان على دخلة عيد في ناس بتجهز وجبات علشان تختصر ليلة كبيرة، اللي هو تقول لك لا علشان خاطر اجي من شغلي ورايا النهارده مثلا هنضف المطبخ، فلا مش هينفع ان انا اعمل اكل، فبتبقى عامله اكل ومتعان في الفريزر زي المكرونه بشاميل، زي وعارفين الاطباق. وبقى في حلل اللي هي الورق الالموتال دي بقت متوفره، فدي سهلت على الناس كتير، ان انا بدل ما احط مواعين في الفريزر او ايا كان، لا ده بيحطوا في القارب ده، يعملوا مكرونه بشاميل، وبيعملوا جلاش باللحمه، وبيعملوا رقاق، وبيعملوا مثلا محشي في الحلل اللي بقول لكم عليها دي، وبيبقى جاهز على التسخين بس يا ماما، وبيتحط في الفريزر وبيطلع جاهز على التسخين. انتوا متخيلين؟ فدي افكار حلوه جدا. بصوا هنا برضو القشاره دي، بصوا تيجي تستعمليها تحسها تقيله، ولكن حبيت اوريكم الفرق ما بين القشره القديمه والقشره الجديده. القشره القديمه بتاخد من اللحم قوي بتاع الجزر بس يا ماما، بتاع الجزر بتاع البطاطس، بتاخد القشر باللحم، فاهمين قصدي؟ انما القشره البرتقاني اللي على شكل جزره دي هي جزره وبتقشر جزر، بتاخد الطبقه الخفيفه اللي هي فعلا القشره. فاهمين الفكره؟ هي فعلا القشره. في ناس هتقول لك ايه البخل ده، مش للدرجات دي والله ابدا، انا جايباها قشاره عاديه، فلاحظتها ان هي مختلفه عن القشره القديمه اللي هي اللي انتوا شايفينها البينك دي، فاستغربت، فقلت اعرفكم ايه الفرق اللي انا لقيته. وانا كان اول مره اعرف ان في قشاره ممكن تشيل الجلد اللي على الوش ده بس، القشره دي بس، وفي قشره تانية بتشيل باللحم من تحت بس. فعجبتني الفكره، فحبيت ان انا اقول لكم عن التجربه اللي انا جربتها او لقيتها لطيفه وعجبتني بصراحه. هنا بقى بقشر الجزر زي ما قلت لكم، انا ولا بسلقه ولا بحطه على البخار ولا حاجه. وجبت، هات يا ماما، هات يا ماما، لا روح هاتي التاني الاحمر من جوه، شطوره، يلا جنب الفريزر، يلا جنب الفريزر. معلش يا جماعه بندور على الشراب. فهنا زي ما انتم شايفين انا بقطعه تقطيعه تسمح ان هو يتعمل بيه كل حاجه، تسمح ان انا استعمله في العصير، تسمح ان انا استعمله في البتاع ده، في البسله، ان انا احطه في شوربه الخضار، ان انا اعمل بيه تورلي. الخضار اللي احنا بنفرزه ده البسله، الفاصوليا، اللي لسه ان شاء الله هنعمل مع بعض الفاصوليا، نعمل مع بعض شويه حاجات كده. الخضار اللي انا بفرزه ده يا جماعه في رمضان بيبقى تورلي سريع وخطير، طلع الخضار طلع اللحمه، كله في بعض، انتوا متخيلين؟ فانتوا متخيلين السهوله. انا عايزه اقول لكم السنه اللي فاتت لما كنت مفرزه الكرنب، بمناسبه بقى التفريزات، ماشي تعالى،
بمناسبة التفريزات، يعني عايزة اقول لكم السنة اللي فاتت انا كنت بولع على المحشي اللي هو بعمله خالص كله على بعضه كده. كنت بطلع الكرنب مسلوق، كنت بطلع الصلصة جاهزة، كنت بقطع وكل حاجة جاهزة بالنسبة لي. كنت بطلع واعمل على طول، يا دوبك التسبيكة كانت بتاخد في ايدي ربع ساعة على النار، واروح قاعدة حاشية واحط المحشي على النار. يعني مثلا المغرب بيأذن 6، كان الساعة 5 يبقى المحشي على النار. على الأذان خلاص المحشي بينزل تمام، الأكل سخن وزي الفل، 10/10. فالتفريزات بجد بجد دي بالنسبة لي ليه بأكد عليكم، لأن ده اللي بيحصل فعلا معانا كلنا. المهم هنا خلصت. طب انتوا هتلاحظوا ان انا بحط الكمية كلها في كيس واحد، لان يا جماعة انا بعمل ايه؟ اولا الاكياس بتاعتي كانت قربت تشطب، بس الفكرة مش في كده. الفكرة في ايه؟ الفكرة في ان انا مجرد ما بطلع الكيس، هي مش طالبة زحمة كتير في الفريزر، كفاية عليا اكياس الطماطم بصراحة. بطلع الكيس زي كده، الكيس ده واخد له 2 كيلو ونص جزر، بروح انا فاتحاه تمام، فتحة عادي من الرباط. مجرد ما اخبط الكيس كده خبطة كده في الحيطة يروح فكك من بعضه، اروح انا كبه منه وهو متجمد زي ما هو، اروح انا كبه منه في اللي انا عايزاه، حبه اللي انا عايزاهم، واروح رابطه الكيسه ومرجعاها تاني. ان شاء الله ناويه اجيب جزر تاني. كنت جايبه الكيلو ب8 جنيه، ويعني الكيلو وربع ب10، كنت جايبه 2.5 ب20 جنيه. تمام، هجيب برضو تاني ان شاء الله، بفرزه زي ما انتم شايفين كده، بينفع حلو جدا جدا. عايزه اقول لكم ان انا عملت عصير يا ولاد من الحاجات اللي انتم شايفينها دي، قنبله فيتامينات، والله العظيم قنبله فيتامينات. لو عملتيه كل يوم لولادك انت كسبانه. وعايزه اقول لكم، قلت لكم اكدت عليكم قبل كده، علمي ولادك ياكلوا ويشربوا كل حاجه. ثواني يا لولو، كل حاجه على طبيعتها. يعني بتقشري بنجر وابنك لسه مثلا عمره سنه مثلا وبياكل، اهرسي حته بنجرايه فريش زي ما هي، ولا تقولي هسلقها ولا كل الكلام ده. اهرسيها في الخلاط، في المفرم، ايا كانت، في اي حاجه، لو في بق ميه وهرسيها واديها له يشربها كده وياكلها كده. اهرسي لو ابنك لسه جديد في الاكل، يعني زي ما بقولك، حته بنجرايه هرسيها وحطها في الزبادي وقلبي واديله حته بنجرايه على مش عارف ايه، وحطي على بيض. عايزه اقول لكم زمان كنا بنحط صفار البيض على كوبايه الزبادي، بنجر، جزر، كان كل ده بنحطه مهروس على كوبايه الزبادي. ازاي؟ زي ما قلت لكم، بق ميه صغير وفي الخلاط وهرسي وحط الحاجه على طبيعتها، فايدتها بتبقى يعني الطب. صدقوني، بلاش ده انا هسلقها، ده لا، ليه؟ ما انا هسلقها واحط ميتها تاني في الخلاط. والله العظيم الحاجة على صورتها الطبيعية حلوة جدا. لو عيالك 1.5 سنة وبياكلوا وبيمسكوا في ايديهم، بتعملي بتنجان، اديهم بتنجان، اغسلي واديهم كوسة. شغالة في كوسة بتقطعي، اغسلي واديهم بطاطس. ثواني يا لولو، بطاطس، بتنجان، كوسة، فلفل كل سبانخ، اغسلي واديهم بصورته الطبيعية، هيتعودوا على طعم الاكل زي ما بقولك كده على وضعه. فكل لما بيكبروا هو ده طعم الاكل الطبيعي اللي اتعودوا عليه من صغرهم، فيفضل العيل المناعه عنده قويه، صحته كويسه وزي الفل. ليه؟ هو ده الاكل الطبيعي اللي هو اتعود عليه، هو طلع لا هو ده طعم الاكل الاساسي. طب لو انا اديت للعيل مسلوق، ولو انا اديت للعيل مش عارفه ايه، ولو العيل من صغره ما دخلوش بنجر وجزر ومش عارف ايه في اكله، خلاص لما بيكبر في عيل يحبه وفي عيل يكرهه. وعايزه اقول لكم ان اغلب الشعب المصري ما بيحبش ياكل البنجر، ولو اكلوا ولو شربوا حتى في الاكل بيشربوا اللي هو ايه كده، اللي هو لازم يتسلق ولازم. انا مش مع الحاجات دي بصراحه، انا اكيد مش يعني مثاليه او ولا حاجه، ولكن انا بحاول بقدر المستطاع ان انا اعمل الامثل لولادي. زي ما انتم شايفين البنجر انا قطعته بالطريقه دي وعبيته برده في الكيس، بينفعني في طماطم، بينفعني في عصير، بينفعني في اكل، بينفعني في طوارئ، وبعمل منه دايما عصير